بالكم باش نخبركم بلي رانا نسافروا باش نجوا نترينو. من ال problème الصاله اللي عندنا، problème تاع الصاله اللي في عين حجر 2007 حلت، ما تخليناش حتى 3 سنين ولا 4 سنين وطاحت، ورانا مازال في المشاكل، راه في عامين قاعدة كيما راهي. رانا نتمشوا قريب 10 كيلو باش نجوا نترينو الصاله ما في ال retour. بزاف صوالح parmi هادو اللي راهم صراونا mais طاحت الصاله. هي لو كان déjà حنا رانا نخرجوا حتى ال10 تاع الليل، كاين معنا des joueurs، كاين اللي متزوجين، كاين اللي عنده قرايه، هيا شوية كيما même انايا تاني يعني نقرا، شوية un peu difficile علينا حنا. انا في عامين من نهار اللي طاحت الصاله حد الان مازال ما ردونا خبر عليها. انا نتنقلوا 7 كيلومتر باش نترينو في هذه الصاله. كاين اللي راه يقرا، كاين اللي راه marié، عندنا مشاكل بزاف، ماشي يساعدنا هذا الوقت باش نترينو. الحاجة اللي نطلبوها من السلطات باه يعاونونا، هذه الحاجة الاساسيه، خاصنا صاله. ما طالبين والو من المسؤولين. نهضروا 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 كل يوم، هاد الخطرة خاطر جاي راه جاي projet ما نخدموا لكم، جاي projet ما نخدموا لكم، وعود كاذبه. شي الحاجة اللي خاصنا باللي تطبيق. باش جات طيح الغالب. شنو هو dernièrement درنا réunion مع سيد الولي ومع تاع المدير تاع الشبيبة والرياضة. المدير تاع الشبيبة والرياضة قاع عطوني 5 ملاير باه نخدم، عطونا 5 مليار باه نخدم. انا نتسنى فيه ما يخدم. رياضة.